السلام عليكم. الياس، ça va؟ السي ابرنوس. سي الياس الغزال. نهار كبير هذا. نهار واعر. اكيد بوجودك وبديك الكويره الزوينة ديال كاوكاو، اكيد بوجودك. والله الا راك عزيز، احسن متابعه. الله يحفظك ابا. حيت عندي بزاف ديال الكونتات كيضربوهم ليا الجزائريين الكابرانات. وضروري، لان حتى انت عندك شي كلاشات مجهدين ابا الياس. ومهم هو حنا نكونوا مع في الصف ديال الشعب ديالنا والصف ديال الملك ديالنا، ولا يهمنا اي شيء. نموت. داكشي اللي شوف، نموت نحن ويحيا الوطن. الرضا. حيت راه كلشي كيموت، راه بوتين قريب يموت. نموت نحن ويبقى الوطن. فكيف يبقى الوطن؟ يبقى بشي حوايج اللي غنخليهم زوينين يبقاو غاديين واخا حنا ميتين. ماشي غنموت ما درت والو، لا، ندير شي حاجة لهذا الوطن ونخليه حي هو واخا غا بئر. الرضا ابا الياس. ما هي اخر المستجدات نتاع الماتش اللي نتاع داك ال tournoi اللي غتلعبوا؟ هذيك ماشي أخير tournoi. أخبار. هذيك coupe du monde. Coupe du monde، زربتي على الجوله. هذيك coupe du monde، coupe du monde هذيك مصغره، كاس العالم مصغر. شوف، انا هاد الاصدقاء اللي عندي بحال ما متبعينش بزاف شوية داك النيش. قول لي شحال ديال الفرق اللي غتكون؟ دابا مثلا حنا غنكونوا 13، ولكن داخل رقعة الملعب غيكونوا 7 7، والقوانين مختلفة. مثلا كاين بطاقة زرقاء اللي هي كاين اللاعب كيخرج 7 دقائق وستة لاعبين والجول مقاردي. انا الخطة مع انا مدرب غادي نلعب ب 2 3 1، وفي ال défense غنلعب ب 3 2 1. ياجور ديما غيبقى لقدام، يبقى وهمي يتحرك هنا وهنا. وبالنسبة للبطوله، البطولة راه اخبار، خبر عاجل وغتاخذوا حتى اخويا ابرنوز. علاش كنحترمك؟ حيت واعي وقاري وعارف اش كتقول وكنت مزك البوست فلو. اسمع، نقول لك غدا ان شاء الله مع الساعة 7 مساء كاين بث مباشر في الخاصية ديال الكيك اللي كندير فيها بث مباشر، ماتش اعدادي تربصي فيه اللعابه، فيه الراقي، فيه حدراف، فيه الناهيري، فيه الجول برقادي، فيه كاع اللعابه، فيه حافيدي، غيكون ياجور، لاعبين ضد واحد الدراري تما كواري ديال ليبيا، القدماء ديال المنتخب الليبي. واحد الدراري جايبينهم من ليبيا، خلصوا لهم القجع مسكين، هو اللي مكلف بالطيارة ديالهم، هو اللي عطانا السيرفيطات وتونيات. يعني كره غادا تمام. الماتش غدا ولكن اعدادي، ماتش اعدادي بحال اللي لعبت المغرب البارح، اعداديات الكاس العالم، حيت باقي لينا غير شهرين ونص. غنشوفوه في شي لا، بغات الرياضيه، قلت لها لا. بغات الرياضيه، قلت لها لا. بغات الرياضيه، قلت لها لا. قالت لي واش نواكبوا معاك هاد الحدث، التربصات وكل شيء؟ قلت لها لا. قلت لها انا عندي الخاصية ديال كيك، ما نقدرش نخون القبيله. Donc الكيك هي اللي عندها الحصريه؟ ماشي عندها الحصريه، انا اللي عندي الحصري وانا اللي عاطي الكيك. ما كيك ما لا حتى حاجة في هادشي، انا اللي جيت داير هادشي راسي. حان جيرارد بيكي، جيرارد عشيري، جيرارد هيرمانو، فاش جا دوا معايا انا نيشان، قال لي هاي الياس، ومشيت كملت في تراديكس، كملت في تراديكس. كي غادي انت مع الوقت؟ ما الا بخير. شفت عاود داك ال teaser؟ شوف، داروا في السطح هذاك، في السطح. وشوف، وغدا الماتش غتكون فيه ندوه قبل الماتش، غيكون معايا فيها لاعب، وغتكون ندوه ورا الماتش، terrain صغير. الندوة غتكون في البيرو، غيكونوا الصحافه، شي 10 ديال الصحافة ولا شي حاجه. شوف تيفي تما قلت لهم جيو، ولكن غنجري عليهم ونخلي ضاربوهم. مني غيجيبوا جايين غنقول لهم شكون قال لك شي، شكون قال لك شي. والله وغنتبعهم بزرواطه عادي، ما فيهاش فصل. جايين عندي مهجمين عليا انا، فيهاش فصل. اش وليتي تهضري بالفصول دابا؟ راك دارت الفصول. لا، مني دخلت المعتقل، حيت انا ماشي اي دخول، راه داخل، راه بحال اللي قلتي نسر حر ذكي دخلتيه حتى الغرفة صغيره. انا ذكي، وتيقول لك واحد المثال: ملي تكون كتحفر في شي حفره وطيح في الحفره، حبس من الحفير، فكر شويه. بركت انا كملت على شي قرايه ديال شي كتب. مثلا كتعرف مصطفى محمود؟ اه. مصطفى محمود قفلت لي الكتب ديالهم كامله، استغفر الله العظيم، حتى الكتاب اللي كان الاول ديالو اللي كان الحد كيفاش كان ملحد، تساليت معاه، تسلم، بقيت معاه تسلم. كملت لي الكتب ديالو كاملين، وشي قراء اخرين، وشي مثلا السيخ كيشك الله يرحمه. مشينا لشي فصول نيت عليك نهضروا على باش ما نبقاوش نغلطوا في الدولة الشريفه، وكفانا من الاخطاء وخفانا، والدولة راه شريفه وعندنا ملك فيها، راه ملك عايش معنا نفس الاكسجين، نخليو يرتاح وبركة من المعيار وبركة من او لا. اخويا ابرنوس. لا لا، متفق معك با الياس والله العظيم. عندي لك سؤال. قول لي اخويا، قول لي. اش بالك في بن كيران؟ بن كيران كيدير السياسه، بن كيران كيوجد الانتخابات الجايه، ما لقى كيدير ليها، دابا راه يلعبها كواك، كيلقى البلايص اللي فيها المغرب متعاطفين مع شي قضية كذا كيمشي. انا بالي من الاحسن بن كيران يرجع رئيس حكومه، انا معه. لا واش غيدير؟ واش كيديروا هادو اللي دازوا؟ ايوا واش غيديروا؟ هو واش غيمشي زعما كان ديال الله واش عندو ما يدير؟ المغرب اش دير فيها؟ حنا مثلا نعطيك exemple، هذا انا جمعنا لنور الدين الشينوي 11 مليون، بدا يقول لك نصاب، واما بالك رئيس حكومة شعب كله حاضيه ومحطوطه ميزانيه، كيفاش بغيتي يخليه يخدم هذا الشعب؟ ماشي كل شيء، ولكن 6% من الشعب اللي كدير هذه الفوضى خير دليل بانها 6%. هادشي علاش دولتنا غادا زوينه. oui، عقل على هذه ابا الياس نتاع بركيران، نور الدين الشينوي داك الشيء، واش حيت انا شفت شي حاجة مقطعه. لا انا حتى دابا باقي ما نقدرش نقول لك واش مريض ولا ماشي مريض، mais اللي نقدر نقول لك هو بانه عنده الانسولين وعنده السكر طالع ليه ما عرفتش، وعنده داك الخزان الكهربائي ديال السكر طالع ليه ل 15، رجع عندي سخون والله العظيم اصاحبي. هادشي راه قانون، راه طب يعني ماشي. وعنده الانسولين يبقى يدقها المدة مدى الحياه، هادشي اللي قال لي. ولكن قال لي الطبيب، قال لي غنحاولوا نديروا 3 شهور وراها عادش نشوفوا واش تحسنتي. قلت لي تقرا كيفاش تحسن؟ قال لي لا تحسن، لا والله الا داوي معاك بصح. قال لي لا تحسنتي ديك الساعة ما نديروش مدى الحياه، ما تحسنتيش غتبقى تابعك مدى الحياة الانسولين، والله يشافي جميع المرضى. داكشي. والقضية ديال توكال ولا ما توكال، واش كاين توكال ما كاينش توكال؟ انا اخويا ما كنامنش بداك الشيء. انا كنت مصاحب مع واحد الدريه كبيرة شوية وكانت كتموت عليا. ايوا مشيت عندها للدار طيبة سباكيتي سير ديال الصباط، بان ليا قلت بسم الله وكليتو. انا كنت في الله عز وجل، ما عنديش مشكلة صاحبي، الحمد لله على نعمه الله عز وجل. حنا ما نبقاوش نقولوا داك الشيء ديال السحر والعين وداك الشيء، ما نركزوش معاه، حيت لا ركزنا معاه هذاك بحد ذاته مرض، لا صرفناه في ميريكان ولا في هذاك بحد ذاته مرض. والله ما نكذب عليك، راه دابا شتي حتى معظم الفلاسفة اخرتهم الموت ديالهم كيفاش ماتوا. نيتشه الموت ديالو كيفاش مات؟ ما ماتش في غرفة وحيد ومع الاخت ديالو معينة ديالو. تسلا كيفاش مات؟ ما ماتش في اخر غرفة في فندق في بلغراد بوحدو، اكتشفوا ولد خوه ب4 ايام عادش اكتشفوا، جات ميريكان خدات ليه الصنادق ديال الاكتشاف. وقيلا ما كيعرفش تسلا، بان ليا دار هاك تسلا، كتعرف تسلا؟ واحد مثلا لي تبهضتي بحال واش كتعرف تسلا؟ ناري كملت والله اداوي معاك، واش كتعرف تسلا؟ انا عارفو الياس، نعرفو زيد سير اخويا الياس. اش دار تسلا؟ ها شنو دار تسلا؟ دابا تسلا دابا الياس كيدوز لي امتحان. لا لا المهم هاد تسلا اديسون. شوف ملي عيط بيكي دابا لعب. لا اديسون ما بقاش تسلا. اديسون هو اللي صوب. قربتي دابا. واش كتهضر على اديسون مول المصباح الكهربائي ولا تسلا مول السيارة الكهربائية؟ تسلا ماشي سيارة كهربائية، تسلا راه كان خدام عند اديسون، واديسون مثلا كان مصوب هاد البوله الضوي غير هنا، جا تسلا مني فهمني. لا ماشي مول السيارة، غير ايلون ماسك كيحترموا، حيت هو داك تسلا كانوا كيتواصلوا مع الفضائيين، وايلون ماسك كيتواصلوا مع الفضائيين، كيحترموا، دار سيارة بسميتو. اما اديسون صوب مثلا هادي بوله، جا تسلا خدام عنده وشافوا اديسون ذكي، تسلا اكتشف واحد الاختراع ومشى تفاوض مع اديسون، قال لي انا راه هاد البوله غتولي هادي تولي تعطيه لهنا ولهنا ولهنا، هادشي اللي كنشوفوا دابا. مني اديسون قال لي لا ما غنتفاهموش في هاد الثمن وكذا، مشى تسلا صوب في فرنسا نيت، صوب معمل ديالو بدا خدام باش يطور هذا المشروع اللي باغي يخدم عليه. اديسون انا شاك في اديسون اللي جا حرق لي المعمل، وتسلا دخل في اكتئاب ورجع لبلغراد عامين وراها عاد جا، واديسون ما عرفش يحل الشفرة، جا تسلا بجهد الله واخترع. خلى اختراعات ديالو. وشي داك الشيء دابا اللي كاين في القبة الحديديه، مضادات الرصاص ميريكان راه واخداها من عند تسلا، من الغرفة ديالو بلغراد في ال chambre. راه شي كتب وشي حوايج وحقيقيين. علاش كنصح الدراري ما يبقاوش يتفرجوا في افلام نتفليكس وداك الشيء؟ كنقول لهم قراو كتب، قراو كتب. اجي وانت منين انت قريتي هادشي؟ انايا؟ لا، انا حد quatrième بانوا لي كتوبة ما مسلكينش. بان لي داك الشيء مثلا الفلسفه مثلا، هذا موضوع. الفلسفة باش غتفيدني ولا باش تفيد لي ولدي مثلا في المدرسه؟ جاوب. كتعلم له الفكر النقدي، كتعلم له الفكر التحليلي، الفكر التحليلي والفكر النقدي مهم جدا. نقدر ندوي؟ تفضل. الفلسفة كتعطيها سؤال كتعطيك 10 الاجوبه، ودوك 10 الاجوبة حتى واحد فيهم ما فيه جواب صحيح. الفلسفة شوف انا باش نبسطها لك، تعكر ولا تصطاد. الفلسفة العلماء مثلا نيتشه اش قال على الفلسفة؟ قال على الفلسفه، لخصها في كلمة واحده، الفلسفة قال لهم كن مرة كن ندير بها بحال اليوغا، كنبقى نتامل في الكون، كنقول الله سبحانه وتعالى كيفاش خلق الكون، كيفاش الفضائيين، كيفاش الاهرامات، كيفاش، واش فهمتي؟ الفلسفة رياضة للمخ باش تخرج من الواقع مرة مرة وترجع للواقع. اما لا تبعتي الفلسفة نيت راك تخرج ما تبقاش ترجع. هذه هي الخلاصة ديال الفلسفة. اذا ما غتفيد لي ولدي والو في l'école. داروا راسهم مشات les connexions. هرب هرب هرب. انت باغي تبيفها مع سكوراب في الجزائر؟ سير، الراس عامر بالشعر وبالافكار. سير، انا صغير ومخي شيب.